السلام عليكم الاخوان. اليوم كنقصر عليكم واحد ليكسبوزي مبسط ومصغر على ماتيير بروميير من انجاز مادموزيل زكي. دونك ماتيير بروميير غنحاولو نشوفو هاد لي برودوي هذا بالنسبه لمادموزيل زكي ستاجير اون بروميير اني. لو دونك الماء كيف ما كتشوفوا هنايا الانواع ديال الماء اللي كاين عندنا. الدور ديال الماء اون بانيفيكاسيون سافو دير في العجينه شنو كاين التاثيرات ديالو. ليوتيليزاسيون ديال لا بيوي واحد لوطو ديال الماء انجيكتي دو لا شامبر دو كويسون. دونك غندوزو للحليب. دونك هنايا الانواع ديال الحليب اللي عندنا. لاكسيون دو لي اون بانيفيكاسيون ولا اون بولونجري سافو دير شنو التاثير ديال الحليب في الخبز. لا كوميرسياليزاسيون ديال الحليب كاينين 5 اولا 6 ذكرنا منهم 3. ابخي غادي نشوفو لا كريم. Voilà الدور ديال لا كريم اون بولونجري. لي تيب ديال لا كريم افيك لو طو ديال لا ماتيير غراس. لا ليفور الخميره بيان سور معجنه لا ليفور بيولوجيك. دونك الانواع ديال لي ليفور اللي كاين عندنا ايروبي انايروبي. بالنسبه لي كاليتي كومون كونترولي لا فريشور ديال لا ليفور لا كولور لو دورا اكسيتيرا. لاكتيفيتي ديال لا ليفور et le dosage plus la commercialisation انواع ديال لي ليفور اللي كيتباعونا في السوق. ابري غادي نشوفوا لي زو. دونك لي كومبوزيسيون ديال لي زو سيرتو لو بلون مع لي جون دو فون غرام. كيفاش نكونتروليو لا فريشور ديال لي زو كاين 3 ميثود. كلاسيفيكاسيون ديال لي زو سولون لو بوا. دونك لو سيل لي تيب ديال لو سيل اللي كاينين عندنا الدور ديالهم. اون بيتريساج لي 3 ديفيرون تيب دو بيتريساج et l'incorporation ديالهم. après غنشوفوا لو كاكاو. بيان سور لو كاكاو الا هضرنا على لو كاكاو اوتوماتيكمون غادي نجبدو حتى لو شوكولا والبور البور دو كاكاو باردون. caractéristique de l'utilisation du cacao, le sucre, donc extraction de sucre كيفاش كنجبدوه كيفاش كنحصلوا عليه. les types de sucre اللي كاينين دونك كاينين بزاف ذكرنا منهم 3. utilisation de sucre et l'action de sucre en panification, fermentation et la coloration, donc الدور ديالو en général. après نشوفوا le beurre. le rôle du beurre en boulangerie, les types du beurre, puis le margarine اللي كتكون ناقصه على le beurre في لوطو ديال la matière grasse, c'est une beurre sèche. le rôle du margarine en panification et après le chocolat. donc ملي كنهضروا على الشوكولا كنهضروا على la mise au point ou bien le courbe de température de chocolat. les types de chocolat عندنا كاين 3 types. la mise au point de chocolat se fait sur 3 étapes: la fonte, le refroidissement et le réchauffage. les fruits بالنسبه لي fruits هنايا غادي نذكروا الكلاسيفيكاسيون ديال لي fruits. donc الحوامض fruits rouges noyaux pépins les fruits secs. utilisation du fruit donc la décoration les purées les coulées les compotes etc. et après غادي نشوفوا la farine هي الاخيره ان شاء الله. donc le rôle ديال la farine en boulangerie bien sûr كاين انواع ديال لي فارين كتار في لا بولونجري. باردون غادي ندوزو الجيلاتين. لاكسيون ديال الجيلاتين. شكرا بزاف على التتبع ديالكم. نتمنى الميساج